شوفوا حبيبنا واش كتب على الانترنت. راح دير الانترنت في دارك، صح. هنا نعرفوا بلي شعبنا صح مريض. هيا دوك نروحو نديرو الانترنت في دارنا.